أبزي زلنالو جزي أوشت لبنا زلو ناي حق مننتنا أتي بحطتات تستوتر حد جزي زفرح زدكم زحت صيق زدلي ناي حق مننتنا أتي نسباتن محبرة سمن كنحجوس ويدما أبيت كريستيان قدوسان كنمثل بزحت كالات تطعمنا النار إيو قدام أو تريتنان أبزي زمناو ناي تكنولوجي محبرة ومرخبتات عالمنا كل نجار مريت أبزهون اللي أب فيسبوك إنستغرام ويدما تيك توك كنرأى كلنا فتصم زمثل حجوس زمثل كل جزء عود زمثل هيوات نمريت نقرب نجار جن إذن سبت راينا يمراي دليت بزي فلات نابتي مس أملاخنا زلنا ناي بحت تركبون يستجاجرالو مبزحتنا نتن عالم النريو ماسك ويدما مشفن جاز كنكنا هنون كنفل نتوشت أو ناي حق من نتنا وانا جرنا يولنا اتنسبات النريو ديجيتال كدسنانان اتوشت أو بعد النتنا تجاجو مالو جبزنت ويدما هيبوكريسي كاللي نايت أبا يقول لترح أيكونن جبزنت حادثة بنوعلو كابسلو حقنيا مننت وصعي تفلاتنتن أدان مركاب زتكملو عبينا يمكل خالسلتيو أب مصحف قدس ونتي مس أملاخ زلنا كيدان زبطاتس عبي منفساو قلولاويو أبلي كيدان أملاخ نتي بقدام ترح زجبر هايمانتنيانت فونفون كم زغناي نجرنا نأمنت نبي إساياس أم معرف إسران تشعاتن كتر عصر سرسته خمزيبل إز هزب زوي بأفوي قربني بخنا فرون يخبرني لبوغنا كاواي زرح قيو بناي سبسرعاتن تمهرتن يوزف فرحني أب حدش كيدان كرر خلنا رما أما تيوس إسران سرستن كتر إسران شوعاتن نتوم صحافتن فريساوانن كم زيلو يقلصم أتوم جبزات ممهران حقين فريساوان بوز أي صبو كوينوم زرعيو وشتوم جناز بس أعصمتن رخص نجارن زمالو يتلمسو مقابرات التمسلو ويلهم إزي كابلي كيدان كساب حدش كيدان انبقار أملاح كورد سب زرليو حد عاوي نجارن تايو بزحت سبات أملاح كمان زرليو في الصمنة ويدما perfection يمسلو سلازي دما نتي دخامنا نمحبا قدوسان كنمثل نصر ماسك نجبر نجرجن أملاخنا كوانا فصمنة ويدما perfection يكون نزرلي نسوز رليو حد عابي نجرالو وسرما قنعنا لبيو إنه نسخة أبوشت لبي قنعنا تفتو مزمور 51 كتريش دشته لومي أبتي نايكرن سبكت يسوس كريستوس المنفساو هيوتنا فصيمو غيرو زخيل أزيو ركي جناخ مسرتاو زغانا متنقاطات كنرينا بوزح جزي صبو نجر كنجبر كلنا نمنتاي كم زجبرنايو نرأسنا نحتى تدو يزي أماتيوس معرف الدشة سلست عبيت منفساو لممدات يوسد نساتمون صوم صلوت كمون مصواتيهم نزياتهم كنا تجبرهم كلنا كنت نقالهم زجبنا عبيتي أملاها متنقاطات لما يهبنا قدماي متنقاطا بزعبا مصواتيو بأركس نسها كتمصوت انكلها أتوم جبزات بسبب انتخرأيو أبعات صلوتن أورا من قدتاتن كم زجبروه أب كرميها ملخت أي تنفح نساتهم عصبهم كم زتقبلوا بحقي إبلكم الله نأبنت حدا سب نحدا أبود نازل من سقوم سب حاجز كهو كلون رأي جناخ اتسب نتحاجز كدمي مهابو فلما كاميرو يدلو نتيس تسجم سب أب صبو شناخ يقمطو بحريو ريكارد ناجبرة نتحاجز يقبله اتسب حاجز رخيبو اتي وهاب دما أب إنترنت أشحت لايك إكب إزاب هرجني بلنا اتيز حق السب عصبو كابتوم لايك ذهبو وسبات وسيديو كاب أملاخ زرخو وراب حايلن أب ماتيوس معرف الدشة كاب كوتر سلستك أربعة نسخة جنا كتمتقط إنكلها يمانيتها التجبرو تجاميتها هيتفلتو مسواتك بحبو يغون اتي بسور زرقي أملاحك بجهارك فديك أيمو يبل حاجز كتكبر كلها نسبات رايز يكون سنر إسخابك كندي تبقنا جرجريلك كي تمكحن كي تعبين في صنبزخانة مستراونة تحتنا كتب كلها مالتيو اتكالاي متنقطع دما بزعبا صلوتيو صلوت مس املاح زجبر ناي فقر ركبنبر ناي مدرخ مريت يكونن اماتيوش دشة قطر شدشة نسخا جنا ختصلين كلها ناب غزخاتو معصوخ عاصي خادما نابتي بسور زلو ابوخا تصلي اتي بسور زرقي ابوخا دما بغهاد كفديك ايو እዚ ማለት معصوخا معصاو ማለት ናይ ክፍልኻ ዕንፀይቲ ወይ ድማ ሓፂን ማዕጾ ጥራይ ማዕጻው ማለት ኣይኮነን እቲ ዝዓበየ ማዕጾ ናይ ስምዒታትካ ወይ ከዓ ሰንሰስ ማዕጾ እዩ ዓይንኻ ካብ ምራይ እዝንኻ ካብ ምስማዕ ልብኻ ድማ ካብቲ ናይ ዓለምና ኣዳ ክዕጾ ኣሎ ድምፂ ኣምላኽ ዝስማዕ ኣብቲ ናይ ልቢ ሂድኣት ወይ ድማ ሳይለንስ እዩ ንኣብነት ንምርኣይ ድማ ሓደ ሰብ ናብ መድረኽ ወፂኡ ማይክ ሒዙ ንሰማዕቲ ንምምሳጥ ተባሂሉ ዝተዳለወ ነዊሕን ብሉፅን ጸሎት የስምዕ ኩሉ ሰማዒ ዋው ከመይ ዝበለ መንፈሳዊ ሰብ እዩ ይብል እዚ ጸሎት እዚ ግን ናብ ሰማይ ዘይኮነስ ናብ እዝንቶም ሰማዕቲ ጥራሕ እዩ ዝበፅሕ እግዚአብሔር ዘምህረና ጸሎት ግን ፍጹም ካልእ እዩ ሓደ ሰብ ናብ ውሽጢ ክፍሊ ኣትዩ ማዕጹ ዓጽዩ ካብ ሰብ ተሰዊሩ ብንብዓትን ብቕንዕናን ምስ ኣቡኡ
ልቢ ንልቢ ክረኸብ ከሎ እዩ ኣምላኽ ነቲ ብዓብዪ ድምፂ ዝንገሮ ናይ መድረኽ ቃላት ዘይኮነስ ነቲ ኣብ ውሽጢ ዕጹው ማዕጾ ዝፈስስ ናይ ልቢ ምስጢር እዩ ዝሰምዕ እቲ ሳልሳይ መጠንቀቕታ ድማ ብዛዕባ ጾም እዩ እግዚኣብሔር ከምዚ ይብል ኣብ ማቴዎስ ምዕራፍ 6 ካብ ቁጥሪ 17 ክሳብ 18 ንስኻ ግና ክትጸውም እንተለኻ እቲ ብሕቡእ ዘሎ ኣቦኻ እምበር ከም እትጸውም ሰብ ከይፍልጥ ርእስኻ ተቐባእ ገጽካ እውን ተሓጸብ እቲ ብሕቡእ ዝርኢ ኣቦኻ ብግሃድ ክፈድየካ እዩ ኣብነት ድማ ሓደ ሰብ ክጸውም ከሎ ንኹሉ ሰብ ኣነ እጾም ኣለኹ ንምባል ገጹ የጸውልግ ክዛረብ ከሎ ድምፁ የድክም ርእሱ ኣድኒኑ ይኸይድ ናይ ሰባት እንታይ ኮንካ ዝብል ክሰምዕ ይጽበእ ሰባት ድማ ክውድስዎ ከለዎ ንሱ መንፈሳዊ መሲሉ ይስምዖ እግዚኣብሔር ግን ነዚ ልምዲ እዚ ይመክር እግዚኣብሔር ዝደልዮ ክትጾም ከለኻ ገጽካ ተሓጺብካ ርእስኻ ተቐቢእኻ ፍሽኽ ኢልካ ናብ ስራሕካ ክትወፅእ እዩ መንፈሳዊ ህይወትና ጽቡቕ ግብርና ናይ ውሽጢ ምስጢርን ምስ ኣምላኽ ጥራይ ዝተኣሳሰር ክኸውን ከሎ እዩ ዋጋ ዘለዎ እምበር ኣብ ቅድሚ ሰባት ንምርኢት ክበሃል ንቡራትን ሕጉሳትን ክንመስል ምፍታን ውሽጣዊ ባዶነትና ጥራይ እዩ ዘምጽእ እምበር ከሳሕዋተይ እግዚኣብሔር ካባና ዝደልዮ ዲጂታል ቅድስና ወይ ድማ ፍጹምነት ዘይኮነስ ቅንዕና ልቢ እዩ እቲ ንሰባት ክንሕጉስ ክንብል ዝለበስናዮ ማስክ ውሽጣዊ ባዶነትና ክሓቦ ኣይኽእልን እዩ ሎሚ ካሜራታትና ክነጥፍእ ማዕጾ ክፍለና ክንዓጹ ነቲ ማስክ ክነውርዶ ግዝኡ እዩ صباح عبكر ما أملاك نقوم كلنا أتوم أب إنترنت زرخنا يوم لايكس كتاب وقلنا يكونون نتحقق من نتنحيزنا بزي ما أسكنا بتي بسور زري أبونا نقرب نسرب ما بجهاد كفدينا يوم